لله يا محسنين. عمو بس ليرة، ليرة عمو. لك هذا مو محتاج، ليش اعطيته؟ اخي اخي اخي، هي كانت تجربة اجتماعية وربحت معنا iPhone 14 Pro Max، مبروك. شكرا حبيبي، هذا واجبنا هذا. الله يكتر امثالكم اخي، والسلام عليكم. الله يوفقك. iPhone 14؟ لك انا بدي iPhone 8، صار لي سنتين ما بحسن اشتري. ان شاء الله ما يعرفني. بس ليرة عمو، بس ليرة. تكرم عينك، شو بدك بعطيك؟ شو بدك؟ ادعي لنا، ادعي لنا. الله يرزقك. اخي اخي اخي، ربحت معانا iPhone 14 Pro Max، مبروك ال iPhone. هي كانت تجربة اجتماعية وانت نجحت فيها. اخي انا ما بدي شيء، ما بدي شيء، اعطينا الفقراء. لا لا لا، ما بصير. خلص، الله يرزقكم. جزاك الله خير. على راسك. حمودة حمودة، ربحت iPhone 14 انا كمان. وانا شوف.